واضح. باهي، بالنسبة للكلام على المنتخب الجزائري والمصري، نبداو بالمنتخب المصري. زوز تعادلات، ما انتصرش المنتخب المصري في الدورة هذه، ومش من عاداته المنتخب المصري يبدا بداية كيما هكا. والله انا حسب رايي الماتشات اللي لعبتهم مصر معناتها تحس تلعب ب10 مش ب 11، ما عادش. معناها من غير محمد صلاح. مع محمد صلاح يدل لي ما عطاش ال plus، معناتها يمكن كانوا الملاعبيه عاملين عليه برشا. الحق كي يخرج، معناتها كي خرج هو تحس الملاعبيه كي اللي تنفست برشا، ملاعبيه ولات تحرت، معناتها ولات تحب تلعب وتحب تجري تحب، فهمت؟ كانوا ديما يلعبوا كان على صلاح، معناتها مركزين برشا على صلاح. هذاك اش خلى الماتشات الاولانيين معناتها. donc كي نشوفوا معناتها كي خرج تضرب هو تحرت الفريق ولا فريق معناتها خير من هكاك.